نعاودو، هيا حط كيما هكا، شوفوا، نعاودو في الزاوج. شنديرو في الزاوج؟ شنديرو؟ صغروا. Très bien، باش ما نضيعوش. هذه هي اساس الخدمة اللي متقونه واللي ما تضيعيش كتانك. تبعي. نار تكوني مع ال client تاعك هكا وتضيعي، ما تضيعيش كتانك. هاي لا نخلو الاتساع لهنا. كم معايا؟ نجيبوا هذه نفس العمليه. ها شوف، كي تكوني بارعه في الخدمة تاعك وفي الهواء، كما قالوا هي عينك مزيان، بصح quand même نشوفوا شحال خلينا، نتاكدوا خلينا هذيك اللي تكون خياطة ماهره. وبعد عجبتيني كي درتي هذا الشعور، راه très bien، صاي بديتي تفهمي دوك الخياطة. ما كتخدم السفاتيه تتقبلي. احنا رانا هنا الدرس تاعنا اللي هو تفصيل طابليه بتحضير نموذج. والاستعانة به. شيء الاستعانة نستعين به، لا. باش يساعدنا، باش نخدموا طابليه. حاجة تستعيني بها. تعاونك في الخدمة. تساعدنا، ماشي هو من.